الحمد لله حقا حقا، خلق الإنسان وجعل له سمعا وبصرا ونطقا، مهد له الأرض وجعل فيها سبلا ورزقا. نحمده تبارك وتعالى حمدا يزيدنا إليه شوقا، ونسأله في الطريق إليه هداية وسبقا، فإن ما عندنا ينفد وما عند الله يبقى. وأشهد أن لا إله إلا الله تعبدا ورقا، فطر السماوات والأرض بعد أن كانتا رتقا، دل الوجود عليه إشهادا وبقاء وخلقا، فمن يؤمن بربه لا يخاف بخسا ولا رهقا، ومن ضل عنه ازداد بعدا وسحقا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إيمانا وعتقا، المبلغ للرسالة والمؤدي للأمانة كمالا وصدقا، الهادي إلى سبل السعادة والفارق بين الحق والباطل فرقا، الشفيع إذا اقتربت الشمس من الرؤوس وأصبح الناس في عراقهم غرقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ما هبت الرياح غربا أو شرقا. أما بعد، فقد روى لنا الإمام البخاري من حديث السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وتحكي عن بدء الوحي، فتقول: أول ما بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم، فكان إذا رأى رؤيا تأتي مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الخلاء، فكان يخلو في غار حراء يتحنث فيه الليالي ذوات العدد، ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى فجئه الحق. قال: فجاءني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، أي احتضنه، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، إلى آخر الحديث. وسورة اقرأ سورة مكية، بل هي أول ما نزل من القرآن، ال5 آيات، 5 الآيات الأولى منها على وجه الخصوص. أما باقي السورة فقد نزل بعد ذلك بمدة، وألحق النبي صلى الله عليه وسلم ما نزل منها بعد ذلك بأولها. اقرأ أمر من الله تبارك وتعالى للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهي أول كلمات الرحمة، وهي أول النعمة. وقراءة النبي صلى الله عليه وسلم هي قراءة القرآن. وحين قيل له اقرأ بين ربنا بذلك شرف القراءة وشرف
الكتابة. اقرأ، اقرأ باسم ربك، أي متبركا باسم ربك ومفتتحا للقراءة بسم الله. والآية تؤكد وتدلل على أن البسملة قبل القراءة واجبة، لأنه يقول اقرأ باسم ربك، أي يبدأ قراءة القرآن مفتتحا بذكر الله عز وجل وبذكر اسمه. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق، هذه الكلمة تدل على وجود الواحد الأحد الأزلي الأبدي، إذ كل ما هو موجود من خلقه وإيجاده، وما كان الإيجاد واجبا عليه، وما كان تكليف العباد لنفع يحصل لديه، هو الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق كل شيء، ثم اختص بعد ذلك أشرف المخلوقات بالذكر ألا وهو الإنسان. خلق الإنسان من علق، والعلق جمع علقة، والعلقة الدم المتجمد الرطب، وسميت علقة لأنها تعلق بجدار الرحم. يبين ربنا تبارك وتعالى للإنسان منشأه حتى يعلم أن لكل بداية نهاية، ومن قدر على الابتداء والإنشاء قدر على الإعادة بعد الإفناء. خلق الإنسان من علق. وانظر لنفسك الآن، من سواك؟ من صورك؟ من ركبك؟ من عدلك؟ من علقة، من علقة. اقرأ مرة أخرى، تكرير للتأكيد، أو اقرأ الأولى أي اقرأ القرآن الذي يوحى إليك. اقرأ الثانية، اقرأ على الناس لتبلغه. اقرأ، وانتهى الكلام، ثم استأنف وربك الأكرم. الأكرم الكريم، الأكرم أكرم الأكرمين، الكريم الذي يعطي بلا سبب وبلا انتظار لرد، الحليم على جهل عباده لا يعاجل بالعقوبة. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. وإذا كان ربنا تبارك وتعالى علم كل إنسان متعلم بالقلم، وجعل القلم وسيلة للتعلم ولنقل العلوم، قادر على أن يعلم الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بغير قلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم فيعلمك بغير قلم. وما الوسائط والأسباب إلا من أجل الدنيا، فتنة وابتلاء، فإذا جاءت القيامة سقطت الأسباب وانتهت وبقي الحق. انتهت الوسائط وظهرت الحقائق. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أميا لا يقرأ ولا يكتب، وأبقاه الله كذلك وأراد له ذلك حتى انتقل إلى الرفيق الأعلى ليكون ذلك أدل على معجزته. هذا الأمي الذي لم يقرأ ولم يكتب بقلم، والقلم أداة تعليم، ومع ذلك قرأ القرآن وكان أكثر الناس حكمة وبيان. معجزة، معجزته صلى الله عليه وسلم. وعدم القراءة والكتابة للناس نقص، فكل أمي ناقص،
كل من لا يعرف الكتابة والقراءة فهو ناقص، فتلك صفة نقص. إذا وصف بها إنسان فإنه ناقص، فهي صفة نقص. وفي سيد الخلق صفة كمال، صفة كمال، وهو الوحيد الذي يتصف بالأمية صفة كمال، لأن ذاك هو الإعجاز الذي ليس بعده إعجاز. الذي علم بالقلم وتأمل في القلم. والقلم سمي قلما لأنه يقلم يقطع يبرى، ومنه تقليم الأظافر، فسمي قلما لأنه يقطع. والقلم ثلاث: قلم الله، أول ما خلق الله القلم، ثم قال له اكتب، فكتب ما يكون إلى يوم القيامة، فهو عنده في الذكر فوق العرش. ذاك قلم الذي خلقه الله تبارك وتعالى أول ما خلق، وأمره بالكتابة، فكتب ما هو كائن إلى يوم الدين. أول ما كتب القلم الذي خلقه الله تبارك وتعالى، أول ما خلق كتب: رحمتي غلبت غضب. والقلم الثاني قلم الملائكة، تكتب الملائكة به المقادير والكائنات وما يكون من تدبير، وتكتب بقلمها أعمال العباد وأقوالهم، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فذاك قلم آخر، قلم الملائكة الكتبة. وهناك قلم ثالث، ألا وهو القلم الذي يكتب به الناس منذ بدء الخليقة، سواء كان ما يكتب به حجرا أو عودا من شجر أو قلما كأقلام اليوم. كل أداة تكتب وتخط وترسم تسمى قلم. علم بالقلم، ولولا القلم ما تكلمنا بشيء من العلوم، ولولا القلم لظل الإنسان بلا تطور كالبهائم، فالبهائم منذ خلقت لا تتطور، نفس الأسلوب، نفس السلوك، نفس طريقة الأكل، لا تفعل شيئا البهائم والحشرات. أما الإنسان فبدون القلم كان يظل كالإنسان الأول غائبا في ظلمات الجهل، لا يصنع شيئا، لا يدري كيف يصنع سريرا ينام أو سلاحا يقاتل به، ولا تنقل العلوم، ولا تدون الأديان، ولا تكتب الشرائع، وما كان للإنسان أن يعلم شيئا لولا القلم. القلم ذاك الإعجاز في هذه الأداة الصغيرة، به انتقلت علوم الأولين، وانتقلت شرائع المرسلين، وبنى المتأخرين على ما فعله المتقدمين. فالعلوم تبنى على العلوم، والاختراعات تتطور من إلى بنقل العلوم، كل ذلك بالقلم، تلك الأداة البسيطة الصغيرة. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الإنسان هنا من؟ الإنسان
آدم. وربنا يقول وعلم آدم الأسماء كلها. وحين علمه الأسماء كلها إذن فقد علمه جميع العلوم وبكل اللغات. فالناطقون باللغات اليوم ذاك كان في صلب آدم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. وكأن ربنا تبارك وتعالى جعل في آدم إمكانية التكلم بجميع لغات الأرض والعلم بجميع علوم الأرض، وتوارثت الذرية ذلك فاختلفت العلوم والألسنة وما إلى ذلك. علم آدم الإنسان، علم آدم أي الإنسان أو الإنسان هو آدم الأسماء وعرضها على الملائكة فلم يعرفوها فعلمهم آدم فاستحق الشرف وظهرت نبوته وظهر علمه وقدرته وغلبت حجته فسجد له الملائكة. علم الإنسان. الإنسان هنا ليس آدم، الإنسان هو سيد كل إنسان، سيد الخلائق أجمعين، نبينا صلى الله عليه وسلم. علم الإنسان ما لم يعلم، فالكلام عن المصطفى صلى الله عليه وسلم لقول الله عز وجل وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. علم الإنسان ما لم يعلم. الإنسان هنا مطلق الإنسان، كل إنسان على الأرض علم بالقلم، علم ما لم يكن يعلم، والمعلم هو الله. علم الإنسان كل الناس، علم الإنسان ما لم يعلم. تلك كانت 5 آيات أول ما نزل من القرآن على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، تبين الآيات فضل الله تبارك وتعالى ورحمته، تبين فضله وتبين رحمته وتبين نعمته على الناس. إذ لولا القلم ما كان دين وما كانت دنيا. لولا القلم ما كان دين وما كانت دنيا. وخالق القلم الله، ومعلم الخط والكتابة الله. فلا تغتر بعلمك، ومهما بلغت من علم، مهما بلغت الدنيا من علم، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. والإنسان مهما بلغ أقصى درجة العلوم فهو لا زال ناقصا لا يعلم كل شيء، لأن الله تبارك وتعالى علم الناس ما يصلح به معاشهم. علموا ظواهر الأشياء في الدنيا ولم يعلم حقائق الأشياء. فأنت تعلم عن الكهرباء وتستغل الكهرباء وتضيء بالكهرباء وتصنع بالكهرباء، ولكن ما هي ماهية الكهرباء؟ لا أحد يعلم حتى يومنا هذا، بل وإلى أن تقوم الساعة. فأنتم تعلمون الظواهر، يعلمون ظاهرة من الحياة الدنيا، ظاهرة الجاذبية. ظاهرة الجاذبية ظاهرة تستغل وتستخدم وتطوع بتسخير الله لها لخدمة الإنسان. أما ماهية الجاذبية وسرها لا يعلمه إلا الله. علم الإنسان ما لم يعلم، ومع ذلك يطغى إذا رأى نفسه قد استغنى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا أي حقا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. يطغى الإنسان
والطغيان تجاوز الحد في العصيان. كان الإنسان نطفة خلق من علق، خلق من علق، فإذا أغناه الله بالعشيرة والأنصار أو أغناه بالمال والثراء طغى وتجبر وتجاوز حتى قال أنا ربكم الأعلى. كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى، رآه بقصر الهمزة قراءة، أن رآه استغنى، أي أن رأى نفسه قد استغنى بكثرة المال والولد والعرض، ونسي منشأه ونسي خلقه ونسي مبدأه. ويأتي التهديد لهذا الذي طغى: إن إلى ربك الرجعى، إن إلى ربك الرجعى. والرجعى والمرجع مصدران، والرجوع أيضا. الرجعى كالبشرى مصدر، أي إلى ربك المرجع. مهما عشت ومهما طال عمرك ومهما وسع ثراؤك وكثر مالك، الرجوع إلى الحكم العدل، إلى الملك الحق، إلى من أوجد الخلق، إلى من خلقك من علق، فسائلك عن سر طغيانك. أيها الإنسان، ما الذي أطغاك؟ وكيف تطغى وأنت لا تملك شيئا؟ لا تملك نفسك. ألك سلطان على المعدة فتهضم وقتما تشاء وتتوقف حين تشاء؟ ألك سلطان على دقات قلبك؟ ألك سلطان على هذا الذي يسمى بالحجاب الحاجز، يرتفع وينخفض فتنكمش الرئتان ثم تنفتح الرئتان بدخول الهواء؟ ألك سلطان على دورة الدم في عروقك؟ ألك سلطان على أظفارك حين تطول فتوقف نموها؟ ألك سلطان على عينيك؟ كيف تغمض أجفانك؟ كيف تغمض الجفنين؟ أتأمرها؟ أتحركها بيديك؟ كيف تسمع؟ كيف تعمل الأذنان؟ وهل لك في ذلك سلطان أو إرادة؟ كيف تنام؟ ولماذا تنام؟ إذا كنت حقيقا بالطغيان امنع نفسك عن النوم. النوم سلطان النوم الذي يأخذك رغم أنفك فتغيب عن وعيك وتسلب منك الإرادة ويغيب عنك التمييز. ولو جاءت نملة فقرصتك أو دخلت في أذنك لأهلكتك من ساعتك. كيف تطغى؟ بالمال. ومن أين أتيت بالمال وقد ولدت عاريا قابضا بيديك على الهواء؟ أبالقوة؟ بقوة الجسم؟ ألم ترى أحدا مشلولا؟ ألم ترى إنسانا راقدا قد فقد الحراك؟ من أين لك القوة؟ من أين لك الجاه؟ من أين لك المال؟ من أين لك الجمال؟ من أين لك كل ما أنت فيه؟ ثم أنت يا مسكين تعبر أياما قليلة وتحمل على الأكتاف، تحمل على الأكتاف ويشيعك الآخرون، ونعشك يخاطب المشيعين، يخاطبهم ولا يعقلون. كم شيعت أنت من جنائز؟ هل سمعت خطاب النعش لك؟ أتريد أن تعرف ماذا يقوله لك؟ لو سمعت النعش لوجدته يقول: أيها المغرور، أيها الميت، إنك تشيع ميت.
أيها الطاغي انظر إلي بعقلك، أنا المهيأ لنقلك، أنا سرير المنايا، كم سار مثلي بمثلك. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. اللهم أحسن مرجعنا إليك، اللهم أحسن مرجعنا إليك، اللهم ارزقنا الشوق إليك، اللهم حببنا في لقائك واحبب لقاءنا. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ورفقة الأنبياء والفوز في القضاء. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت، وتوبة نصوحا قبل الموت، وحجة مبرورة قبل الموت، وراحة عند الموت، وسعادة بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارحمنا بترك ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا، وألزم قلوبنا حفظ كتابك كما علمتنا، واشرح به صدورنا، وافتح به قلوبنا، وأطلق به ألسنتنا، ونور به قبورنا، واجعله شاهدا لنا، وارفعنا به يا رب العالمين، وفهمنا فيه، وارزقنا العمل به يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تخيبنا ونحن نرجوك، ولا تردنا ونحن ندعوك، يا أكرم مسؤول، يا خير مأمول، من يغفر إن لم تغفر يا رب، من يغفر إن لم تغفر يا رب. الذنب لنا والعفو لك، اللهم فاعف عنا، اللهم فاعف عنا، اللهم فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة لنا ولأزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا متحابين في جلالك مجتمعين على كلامك، وأظلنا بظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم وفق الراعي واصلح الرعية، وانصر الأمة المحمدية، وارفع الراية الإسلامية، واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا قريب سميع مجيب الدعوات يا رب العالمين. إلهنا ومولانا وربنا ورب العالمين، أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك، وها نحن قد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب أنت كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. وصل اللهم على سيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا، وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. أقم الصلاة يرحمك الله. الله أكبر، الله أكبر.